يريد هو يبدي يخاف، لذلك مرات من تصعد عنده الوطنية ويريد يروح للمظاهرات يبقى ببيته. أما أحلى فوبيا، أحلى فوبيا، أوروفوبيا، أوروفوبيا، أغني لكم إياها. الأوروفوبيا الخوف من الذهب. تخيلوا فتاة تخاف من الذهب، اللهم كثر أوروفوبياتهم حتى تقل مصروفاتهم. تخيلوا يعني الفتاة أو الرجل يخافون من الذهب، ومن أي شخص لابس ذهب يخافون إذا إجا عليهم ما يقدرون يتعاملون وياه. يريدها مليحة من بلاد العرب، وكل أوروبية لا تحب الذهب. عندما يأمرها تقول صار ووجب، وعندما ينتهرها تقول ليس عليك عتب. وأهم شيء أكلها طيب ما يحتاج كيتشب. ثلاسوفوبيا الخوف من البحار، يخاف يروح إلى البحر. هم زي هنا ما عندنا مشكلة إحنا بالبحار، لكن إذا أنت عندك هذه الفوبيا أنصحك إنه ما تتابع برنامجنا، لأن ممكن تغرق ببحر حبنا إلك. أما الفوبيا الجديدة فهي الكتوروفوبيا، الخوف من الدجاج. بالمناسبة أنا سويت استفتاء في صفحتي، صفحة الفيسبوك الدكتور سيف جنان، على الفوبيات اللي موجودة، واكتشفنا فعلا أكو فتيات ورجال يخافون من الدجاج. يعني هي ممكن تشوف فيلم طارد الأرواح كلش طبيعي تاكل شامية، بس ما ممكن تشوف دجاجة قدامها. يعني إذا دخلت غرفة نومها وشافت أكو دجاجة على المخدة مالها ممكن يغمى عليها. بس أريد أقول لك كلمة واحدة بس، ضايقة مسحب الدجاج بالليمون ايش قد طيب؟ الفوبيا الجديدة العمة فوبيا أو ماذر إن لو فوبيا، الخوف من العمة، موجودة فعليا. يعني يخاف من زوجته أو هي تخاف من زوجها. هاي الخوف هنا شوية شابكة بين العمة فوبيا وبين الخوف من الأفاعي، نفس الفوبيات. شلون تفرقين؟ الحية لسانها شبيه راسين، أما العمة لسانها شبيه 3 روس. 2 الحية ملسة ما تحسين بيها من تفوت بيناتكم، أما العمة فرجليها خشنة كلش، تجدح نار تقببها بينك وبين رجلك. هيموفوبيا الخوف من الدم، رجال طوله وعرضه يشوف قطرة دم يمطل بالقاع. أجيروفوبيا الخوف من عبور الشارع، يعني يخاف الرجل أو المرأة من عبور الشارع. برا ما عندي مشكلة، بس هنا البنات مسيطرات، تعبر لا يمنى ولا يسرى ولا تباوع، الذب روحها، المفروض هو الأفندي يشوفها وما يدعمها. عزيزتي إذا أنت دا تعبرين وما تباعين يمنى خوفاً لا تروحين توقعين بحبه من أول نظرة، باعي أحسن لك ليروح يطرج ويوقعك بأول حفرة. سابقاً كان ينتبه الإنسان من يسوء، هسه هو ملتهي يدز مسج ما راح يشوفك. باعي يمنى يسرى وعبر. نكتوفوبيا الخوف من الظلام، يخافون من الظلام. سبكتروفوبيا الخوف من المرآة، يخاف يشوف مراية. وأكو فوبيا نمبرز فوبيا الخوف من الأرقام، يعني يوصل بالحد ممكن كل إنسان ما يحب رقم معين ويتشائم من رقم، لكن دول يوصل بيهم الحد بالفوبيا مال الأرقام إنه مستحيل يخلي مثلا يوم عملية بهذا التاريخ أو يوم زواجه بهذا التاريخ يعتبره يوم سيء جدا. اليابان يتشائمون من رقم 4، بعض الطوابق بالصين بيها رقم ماكو 13 احنا نتشائم من عنده وغيره. الفوبيا من الحشرات انتوموفوبيا، يعني يخاف من الحشرات والبق واي حشرة موجودة. هيربيتوفوبيا الخوف من الزواحف، يعني الابوبريصات مو غير زواحف. ألودوكسافوبيا الخوف من إبداء الرأي. نعم أكو أطفال ينشأون، سمعوني زين، في بيئة متسلطة، الأب متسلط أو الأم متسلطة، ما يسمحون للطفل ينطي رأي، طول عمره يصير عنده خوف من إنه واحد يسأله شنو رأيك بالموضوع. هايبنجيوفوبيا إذا كانت تيجي تنلفظ اللي هي الخوف من المسؤولية، يعني يخاف إنه يتحمل مسؤولية، يوصل به الحد إنه ممكن يخاف يستمر بعمل أو يخاف يستمر بزواج حتى لا يتحمل المسؤولية. لذلك كثيرين يقعدون ما يحبون يتحملون المسؤولية. أرجيلة هاي. أكو نوع من الفوبيات مزعجة جدا اسمها المونوفوبيا، الخوف من البقاء وحيدة، يعني كلش يخاف إنه يظل بوحدة. ليش مزعجة هاي الفوبيا؟ لأن هي مو بس انزعاج من الوحدة، لا، إذا صابت بالرجال يخاف يبقى بالبيت، فما راح يطور نفسه ويقدر يقرأ، لازم يطلع ويا أصدقاء تعالوا طلعوني أريد أروح وياكم، يخاف يبقى بوحدة. أما إذا أصابت بعض الفتيات، سمعوني كل زين، أحد أسباب إنه الفتاة تبحث عن علاقات كثير، واحد منها هي أسباب كثيرة، يجوز هي مصابة بالمونوفوبيا، تخاف تظل بوحدة، فما لازم نستغل هالشيء، ما يصير نستغلها. أما أكو فوبيا انسى، جاموفوبيا، لا جديدة، جاموفوبيا الخوف من المصارحة، يعني الشاب يوصل بالحد انه بيه فوبيا ما يقدر يصارح فتاة للزواج. وسووا دراسة علمية كثير من الشباب ما متزوجين بالعزابية كبار بالعمر لان عندهم هاي الفوبيا، من يوصل يريد يقولها يا رب كل شبابنا يصابون بالجاموفوبيا بدل ما كل ساعة تصارح وحدة شكل. أدري سؤال، أنت تصارح كل 6 ساعات وحدة كبسولة أنت؟
تحميله. واكو شباب يعني ابو لسان عكس الجاموفوبيا تماما، بحيث بده يشوف هذه الحلقه ممكن حتى يستخدم هذا الخوف من المصارحه انه يصارح به، بحيث من يقولها لحبيبته اقول ليش حبيبتي انا اليوم شفت الحلقه مع دكتور سيف وطلع بها جاموفوبيا، انا اخاف من المصارحه، ارجوك انطيني الحل والعلاج. عزيزتي انطي بلوك احسن. نوزوفوبيا وبافوفوبيا الخوف من المرض، وخصوصا يصيب كبار العمر، من يشوف ده يشوف لك برنامج طبي يوهوس انا بيا هذا المرض، انا دا احكي على السرطان انا بيا سرطان، دا احكي على مرض السكر انا بيا على مرض السكر. طبعا النوزوفوبيا والباثوفوبيا مستحيل تصيب شخص يبغى برنامج الطبي. بس هاف تايم اكو فوبيا انا شخصيا اعاني منها اسمها لايك فوبيا، اذا ما انطيتوا لايك لهذا الفيديو. واكو وحده العن اسمها كومنت فوبيا، خاف لما تسوون كومنت. اما اخطر وحده هي السبسكرايب فوبيا. سوي سبسكرايب. بالمناسبة اللايك فوبيا، الكومنت فوبيا والشير فوبيا هي فوبيا أنا اخترعتها، يعني هي مزح بس أنا ما دا أمزح، سوي لايك شير كومنت. اكو فوبيا الخوف من التماثيل والخوف من الصور، واكو فوبيا الخوف من الدمى، يخاف اذا الدمى تباع عليه. بس سؤال، اكو واحد يخاف من الدمى، يعني ايش ممكن تسوي لك هي الدمية بحياتك؟ راح نجي هسه الى هدف هذه الحلقه، مو الهدف انه استعرض كل هذه المخاوف ولا انه اعالجها، لان مع الاسف هنا ما عندنا علاج نفسي لهذه المخاوف، برا اكو 12 ستيب بروجرام وغيرها. لكن اولا انه انت تعرف مو بوحدك تخاف من القطط او تخاف من الكلاب او تخاف من عبور الشارع او تخاف من السياقه، اكو الالاف بل الملايين يعانون مثلك. اثنين، انه تعرف مخاوف الاخرين وما نستهزئ بها، لان هي بالنسبه لهم كلش مخيفه وعندنا كلش سخيفه، لا تستهزئ وتجرح الاخر. ثلاثة، من تريد تتزوج وترتبط يجب أن تعرف مخاوف شريك حياتك. أنطيكم المثل، إذا أنت عندك أتاكسوفوبيا، الخوف من عدم الترتيب، لازم مكتبك مرتب ولازم هدومك مرتب ولازم كل شيء مرتب، وتزوجت وحدة مبهدلة، مو معناها رجلش مخبل ما الترتيب، ولا معناها أنه هي مبهدلة، معناته أنه هو عنده فوبيا يجب أن نتعامل معاها. يعني إذا دخل في اليوم على البيت ومل من الخربطة مال البيت وطلقك وصعدتي حزينة تبكين، بعدين هو ندم قال ليش أني طلقتها خطيه، خلي اطلع اصالحها، وصعد على الدرج ودخل وشافش تحطين الهدوم هيك بالجنطه بدون ترتيب، راح يطلقك بالثلاثه ويشمرش من الشباك. لذلك خلونا نفهم فوبيات الناس اللي حولنا حتى ما ناذيهم وحتى احنا نفهم ليش يجدي يتصرفون. أربعة، حتى ما تتشاء وتمزح بالموضوع، اذا صديقك يخاف من البزازين او الابر مو تريد تسوي بيه فد مزحه او نكته او برانك معين، عود يعني حتى تضحك الاخرين، لان ممكن يموت بيها، وفعلا اكو ناس ماتوا من الفوبيا مالهم. خامساً، المخافة من الله. هل يجب أن نخاف الله له كل المجد؟ بالتأكيد، بس مو نخاف الخوف الاعتيادي، لأن الله محبة ويحبك جداً. نحن نخاف أن نسيء إلى الله لأنه هو محبة، ما يستاهل إساءتنا. أنت خاف أن تجرح قلب محبته. الهدف السادس والأخير، لا تكون أنت سبب بفوبيا الآخرين. معظم الفوبيات تتكون من إحنا صغار بالطفولة. أنا شخصياً راح أشارككم سر عني، من كنت صغير عصيت بمصعد فصار عندي كلاستروفوبيا، الخوف من الأماكن المغلقة. بديت أعالج نفسي كباحث نفسي وبديت أركب طائرات وغيرها، لكن لحد الآن عندي خوف من المصاعد وأفضل الدرج، يعني هم رياضة وهم صحة هم أحسن. لذلك لا تصنعها بأولادك. شلون؟ من تشوف أبو بريص لا أو من تشوف بزونة أو أي مخاوف عندك، لأن راح يقلدوك، راح يعتبروها انه شيء مخيف وشيء مرعب. ازرع بيهم الشجاعة لا الخوف. طبعا كان المفروض بنهاية هذه الحلقة، لأن على الفوبيا أنا بدي أريد أختم ويطلع هذا الوجه اللي يفززكم. شايفين هاي من يفززك؟ انظر في الصورة جيدا بعدين يطلع وجه يفززكم. بس أمانة قلبنا منطانا إنه إحنا هيك نسوي بيكم، فأنا راح أقول لكم هسه راح يطلع شيء يفززكم، استعدوا.